السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح الخير، رمضان مبارك سعيد. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم طريقة باش تغيروا الاسم ديال الصفحة ديالكم على فيسبوك كيف ما كان العدد ديالها. كيف ما كتلاحظوا هنايا الاسم ديال الصفحة اللي حنا خدامين فيها دابا حاليا Maroc After Effects Design. بعد ما كتدخل ال compte ديالك فيسبوك ممكن انك تضغط هنا باش تلقى les pages اللي راك فيهم admin. هاد الطريقة خاصك تكون admin عندك جميع الصلاحيات. كنمشيو اسيدي ل about او لا à propos، كنمشيو تنزلو كيف ما كتلاحظ général. هنايا غادي نجبدو المعلومات ديالنا، غادي نبدلو ال catégorie. مثلا عندنا movie غادي نديرو فيها movie مثلا TV، ضحك تمغير، المهم نتوما ديروا المعلومات اللي بغيتوهم، مثلا sport، how to. حدك ثلاثة ديال les catégories تقدر تصنف فيها الصفحة ديالك. نديرو edit page info. هنا كيف ما كتلاحظوا ممكن نبدلو المعلومات. le nom كيف ما كتلاحظوا هنايا تهضر بانه ما كيأثرش، ماشي مشكل. هنا غادي نديرو كل يوم جديد، نديرو save، نديرو له our review may take. قالك بانه الصفحة ما يمكن لا تبدل حتى تدوز تقريبا 3 د الايام حتى ل 7 د الايام. Request change. Okay, we are reviewing your name change request. هنا غادي نديرو معلومات كل يوم سيتم نشر معلومات مفيدة في جميع الميادين. صحة، انترنت، اخبار، معلوميات، الدراسة، المطبخ، إلى آخره. لا نتمنى أن يعجبكم محتوى الصفحة ومشاركتها مع أصدقائكم. website، نديرو واحد ال website shop heryoga.ml/wordpress. نديرو save save save. مزيان، shop heryoga. وهذا موقع، ديرو see all information. المهم نتوما كيف ما كتشاهدوا راه حنا déjà درنا la demande. There is a pending change. كان راه ان شاء الله غادي تبدل من هنا يومين، 3 ايام و maximum 7 ايام. وكنتمنى ان الفيديو. تكون راقتكم وعجبتكم، وما تنساوش ديروا اشتراك عندنا في الصفحة ديالنا، وان شاء الله تلقاو كل يوم معلومة جديدة ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.